بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نتطرق اليوم إن شاء الله تعالى إلى طريقة إيجاد معادلة المستقيم مقارب ميل، وطريقة إيجاد وضعيته مع المحاماة. f دالة معرفة على r بعد ناقص واحد كما يلي: f x تساوي x مكعب زائد 3x مربع زائد 6x زائد 3 قسمة x زائد واحد الكل مربع. السؤال مطروح: هذه دالة جماعة درجة ثالثة قسمة درجة ثانية، بمعنى البسط أكبر درجة من المقام. عين الثوابت A B C D، علما أن f x تساوي a x زائد b زائد c x زائد d قسمة x زائد واحد مربع. بمعنى المقصود هنا افصل الكسر، بمعنى كتابته على شكل قوس زائد كسر جديد. بمعنى آخر كتابته على شكل حاصل، هذا هو الحاصل، زائد الباقي قسم المقام. استنتج أن سي اف يقبل مقارب دلتا بجوار زد ما وناقص ما يطلب تعيين معادلة له. حدد وضعية سي اف والمستقيم المقارب. ركز. تعيين A B C D. شوفوا هنا جماعة، f de x تساوي ax زائد b زائد cx زائد d قسمة x زائد واحد مربع. هذا جماعة أو حاصل قسمة، ونخدم بطريقة القسمة الإقليدية. هذا أو الحاصل، و cx زائد d هذا هو الباقي. هنا كاين طريقتين: الطريقة الأولى قسمة إقليدية ننصحو بها، طريقة المطابقة لا ننصحو بها باسكو غلط الولاد وطويلة بزاف. هاي الطريقة نستعمل هنا خوارزمية القسمة الإقليدية. هاي عندنا إكس مكعب زائد 3 إكس مربع زائد 6 إكس زائد 3 قسمة. هذه العبارة لازمنا ننشروها: إكس مربع زائد 2 إكس زائد 1. هذا يا جماعة هنا احذر هنا الخطأ يعني الصفرة، بمعنى كي تلقى لي النتيجة ماذا بك تقول لي صحيح ولا غلط كيما علمتكم من قبل. ما تقطمناش النتائج هكاك برك. إكس مكعب قسمها على إكس مربع، هنا كي تقسم نخدمو غير مع إكس مربع. إكس مكعب قسمة إكس مربع، النتيجة ماذا تساوي إكس. هاي في الضرب نلطفوهم كامل: إكس في إكس مربع إكس مكعب، إكس في 2 إكس 2 إكس مربع، ومن بعد إكس في 1 زائد إكس. حط القوس تاعك، مثلا المقدار هذا كامل نقصرو هذا كامل. قلنا النتيجة: إكس مكعب ناقص نفسها تستلغى، 3 ناقص 2 3 ناقص 2 كم؟ 1. مثلا إكس مربع 6 إكس ناقص إكس، بمعنى 6 ناقص 1 5 إكس، و 3 نهبطوها برك سي بون. دوك نزيد الخطوة الأخيرة: إكس مربع قسمها على إكس مربع، النتيجة ماذا تساوي؟ ماذا تساوي؟ الواحد. تساوي الواحد سي بون. 1 ضرب إكس مربع إكس مربع في 2 إكس زائد 2 إكس زائد 1 وانتهى. هادي الفرق تاعك. هذا ناقص نفسه يتلغى، 5 إكس ناقص 2 إكس كم تساوي 3 إكس، 3 ناقص 1 كم تساوي 2 تساوي 2. هذا جماعة هو الحاصل، هذا هو الحاصل، وهذا هو الباقي. سواء اف دو اكس واش تساوي يا جماعة؟ الحاصل أو الحاصل زائد الباقي قسم المقام. حاصل قسمة اف دو اكس واش يساوي؟ حاصل قسمة اكس زائد 1 زائد باقيها هو 3 إكس زائد 2 تقسيم المقام هو إكس زائد 1 الكل مربع. ما تنساش على سؤالي، انت هنا لقيت لي العبارة مفصولة بصح أنا وسقسيتك على أ بي سي دي، قال بالمطابقة لا بالمقارنة مع العبارة اللي بدونا هما أ إكس زائد بي زائد سي إكس زائد دي قسمة إكس زائد 1 مربع. ماذا نجد الرباعية تاعنا أ B C D. ماذا تساوي؟
هاي أ بي سي دي. الأ تاعنا واحد، هذا هو الأ، والبي هو هذا، والسي هو هذا، ودي هو هذا. سي بون. واحد واحد ثلاثة اثنين، واحد واحد ثلاثة اثنين. سي بون. هاكا تجاوب اثنين. صح. هنا كنت غتدي صفر راه كلش هام جدا. هاي الوصية هام جدا. تحقق من صحة النتيجة. الأمر هذا تعلمناه من أول فيديو. هاي شوف لهنا. نسى اف دو اكس العبارة الأولى خلاص تاعك. العبارة الأولى اف دو اكس اللي هي اكس مكعب زايد 3 اكس مربع زايد 6 اكس زايد 3 قسمة اكس زايد 1 مربع. هايا احسب لنا بهادي. احسب لي اف واحد. اف واحد احسبها في بلاصة اكس. واحد زايد 3 زايد 6 زايد 3 الكل على واحد زايد واحد. هاي سنين المربع سما 4. هكا بدا عندنا 10. عندنا الناتجة 13 قسمة 4. كنت تحسب الصورة تاع الواحد بالعبارة المفصولة اللي هي هادي. كنت تحسبها بالعبارة المفصولة اللي هي هادي. داكور. وما تلقاش نفس الناتجة غلط. باختصار إذا اف دو اكس ماذا تساوي اكس زايد واحد زايد 3 اكس زايد 2 قسمة اكس زايد واحد مربع. كنا نحسبو هنا اف واحد بهادي. واحد زايد واحد كم؟ 2 زايد 3 في واحد زايد 2 معناتها 5 قسمة واحد زايد واحد مربع معناتها 4. الناتجة وحدة المقامات 2 في 4 زايد 5 الكل على 4. الناتجة كانت تساوي 8 و5 13 قسمة 4. خسرانة راك دقيقة بصح متأكد بلي راك صحيح. خير من لا تدي صفر. خير من لا تدي صفر. هذا ما كان. إذن عملك صحيح. عملك صحيح. أكمل. روح كمل خدمتك. فالسؤال اللي وراه قالك استنتج أن سي اف يقبل المقارب. المقصود هنا مقارب مائل. منه قالك بجوار زائد ما ينقص ما لا يطلب تعيين معادلة له. شوف هنا جماعة باختصار شديد في العبارة المفصولة كي تعود النهاية تاع الكسر هذا بجوار ما نهاية تعود الصفر. السما اللي معاه هو هذاك هو المائل أو هذا هو المائل. نتوما قاعدة كي يعود هذا أقل درجة من هذا. النهاية تاع هذا بجوار ما نهاية تعود صفر بدون حساب. هنا 3 اكس وهنا أكبر أس هو اكس مربع. 3 اكس قسمة اكس مربع خي اكس تلغى مع اكس تولي 3 على اكس. 3 على ما لا نهاية كنت تساوي صفر. السما اللي معاه هو هذاك هو المائل. هذا هو المائل باختصار شديد. لو كان تتعلم واش تكتب في الورقة باش دير العلامة. ركز معايا. شوف هنا عندنا حنا العبارة جديدة والله هنا إثبات وجود مقارب لسي اف بجوار زايد ونقص ما لا نهاية. صح. واش نكتب هنا؟ قال طريقة أولى. هاي طريقة أولى. قال بما أن ليميت قيمة مطلقة لإكس تؤول إلى زايد ما لا نهاية 3 إكس زايد 2 قسمة إكس زايد واحد مربع تساوي ليميت 3 إكس أكبر أس على إكس مربع. قيمة مطلقة لإكس تؤول إلى زايد ما لا نهاية تساوي ليميت 3 قسمة إكس قيمة مطلقة لإكس تؤول إلى زايد ما تساوي صفر. بما أن النتيجة نهاية هذا بجوار ما لا يساوي صفر السما اللي معاه مائل فإن دلتا دو المعادلة إكغيك واش يساوي إكس زايد واحد. هذا مستقيم مقارب ماشي محتاج تقول مائل. مقارب معليش حنا نكتبوها مائل لي سي اف بجوار زايد ما لا نهاية ونقص ما لا نهاية. طريقة ثانية تقدر دير ليميت الفرق. ليميت الفرق معدوم كما قرينا من قبل. ليميت قيمة مطلقة لإكس تساوي زايد ما لا نهاية. واش نكتب هنا اف دو اكس ناقص القوس اكس زايد واحد. واش تساوي لنا ليميت قيمة مطلقة لإكس تساوي إلى زايد ما لا نهاية اف اكس تاعك نتا هي هادي بعد. دير العبارة هادي بعد. عندي اكس زايد واحد
زائد 3 إكس زائد 2 قسمة إكس زائد 1 مربع ناقص إكس زائد 1 تساوي، عاود رجع هذه والغاس مع هذه، ليميت قيمة مطلقة لإكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية 3 إكس زائد 2 تقسيم إكس زائد 1 مربع تساوي ليميت أكبر أس 3 إكس على إكس مربع، قيمة مطلقة لإكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية. تقدر تقول لي طريقة وحدة تنظيم برك نبدل، هذا المكان واش تساوي لنا ليميت قيمة مطلقة لإكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية 3 قسمة إكس، النتيجة ماذا تساوي؟ تساوي صفر، 3 على منهاش تساوي صفر، اسمها كوش القيس ليميت اف دو إكس ناقص إكس زائد 1 قيمة مطلقة لإكس تؤول إلى زائد ما هي النتيجة تاعنا واش تساوي صفر، اسمها ليميت فرق معدوم، اسمها ما وراء الناقص هذاك هو المائل تاعك، إذا دلتا بالمعادلة إيكغيك واش يساوي إكس زائد 1، هذا مستقيم مقارب مائل ل سي اف بجوار زائد ما لا نهاية ناقصة ما لا نهاية. سي بون، هذا سؤال سهل. سما واش الحاجة اللي كنا غلطنا فيها راه كلش أ بي سي دي، كون صورت القسمة الإقليدية ميم السؤال هذا ثاني راح، الوضعية ثاني راح. ختاما قالك أدرس وضعية سي اف ودلتا. الوضعية يا جماعة خير ندرس إشارة الفرق، هاد الأمور كل تحدثنا عليه في المراجعة المكتسبات القبلية. ندرس إشارة الفرق، ندرس إشارة الفرق. إشارة الفرق عندك ديجا، الفرق واش هو؟ اف دو إكس ناقص إيكغيك، في اف إكس ناقص إيكغيك يا جماعة يساوي هذا بعدا اف إكس ناقص هذا هو الإيكغيك، واش يساوي نفس الكسر 3 إكس زائد 2 على إكس زائد 1 لكل مربع. هذه اف إكس ناقص إيكغيك تساوي 3 إكس زائد 2 قسمة إكس زائد 1 لكل مربع. سي بون، هنا إشارة الفرق من إشارة الكسر، ماشي إشارة تكتبها، تقدر تلخصوا الإجابة في الجدول. إشارة الفرق راهي من إشارة ماذا؟ إشارة الكسر. ركز معايا مليح، شوف الإشارات تاع الكسر ما طيحش بك في ليتياج. شوفوا يا جماعة، إشارة الكسر هنايا حنا ممكن نقولوا إشارة الكسر من إشارة البسط، لأن المقام موجب دوما، موجب على دياف. بصح الهضرة هاذيك كتغلط الولاد بزاف، لأن واش دير ما هي إشارة 3 إكس زائد 2 باه تلاحظ برك الفرق. كي تقول السيما المقام موجب معناتها شغل ما ديرش عليه خلاص، بصح تدي التفجيرة تاعو. أنا واش وليت نقول للولاد، أنا الإشارة تاع 3 إكس زائد 2 خدمها وحدها حتى تتعلم مليح. هذه أين تنعدم؟ تنعدم عند ناقص 2 على 3، وهي ناقص 2 على 3. هنا خارج قبل الانعدام عفوا، هنا كيف تكون الإشارة عكس نفس هكا، هنا واش تكون عكسا وهنا واش تكون نفس. هاي بالتفاصيل، هنا ناقص وهنا زايد، تسمى الإشارة تكون واحدة بوحدة لأنها درجة أولى. دوكا بالفرق ما بين الإشارة هذه والإشارة هذه 3 إكس زائد 2 قسمة إكس زائد 1 مربع، كتعلم مليح. أنا على بالي بلي نفس الإشارة بصح هذه باه زايدة على هذه بالتاشيرة، تسمى ما تنساليش بلاصة التاشيرة. كون تنسى بلاصة التاشيرة تسمى الوضعية تاعك راح الجدول، هكا راك مستحيل تغلط. إذا هنا هاي ناقص 2 على 3، هذا أين ينعدم عند ناقص 1. حذاري الوضعية تاع ناقص 1 ثاني، ناقص 1 اسكو تجي على اليسار تاع هذا الرقم ولا على اليمين تاعو؟ تجي على اليسار، باسكو هذا ناقص 0.66. هنا زيدني تاشيرة عند ناقص 1، إذا الإشارة تبقى هي بعد. كي نقول لك درك أنا من الاختلاف ما بين إشارة هذا وإشارة هذا، الإشارة هي بعد. وش هو السهم تاع هذا ما فيهش تاشيرة، منه بسط برك، والسهم تاع هذا فيه تاشيرة باسكو فيه بسط ومقام. هذا هو الاختلاف، هذا المكان. ها يا جماعة، إذا جدول الوضعية نلخص الإجابة في جدول. هذا مكان، هذا السهم بعد ترجع جدول الوضعية وخلاص. عندي هنا قيم إكس ناقص ما لا نهاية، ناقص 1 ناقص 2 على 3. بطريقة نكبرو في الجدول خير تجي الإجابة أوضح. من هنا خلصت التمرين.
ها ركز. فوالا عندي هنا قيم إكس ناقص ما لا نهاية ناقص 1 ناقص 2 على 3 زائد ما لا نهاية. نهاية هنا الإشارة هذه هي إشارة اف دو إكس ناقص إكغيك اللي هي تساوي 3 إكس زائد 2 تقسيم إكس زائد 1 مربع. هاكا باش تفهم مليح. هاهي ناقص 1 واش يمثل لنا تهجيرة. هاي تهجيرة ناقص 2 على 3 ماذا تمثل؟ انعدام. تخرج لنا حالة خاصة. فوالا هنا نكتب الوضع النسبي ولا الوضعية بيانيا. بيان الإشارة جماعة قبل الدائرة ناقص وبعد الدائرة زائد. هاهي ماذا تلاحظوا هنا؟ الفرق تاعنا سالب. كتلقى الفرق سالب الهضرة تولي على الأول تسمى الأف هو الصغير تسمى سي اف تحت دلتا. سي اف يقع تحت دلتا. أنا نكتب لك تحت برك تحت المستقيم. هنا نفس الشيء سي اف تحت المستقيم وهنا سي اف فوق المستقيم. وهنا تقاطع يا جماعة سي اف يقطع دلتا. هنا سي اف يقطع دلتا. كمل لي في نقطة نديرلها اسم من عندك في نقطة أ. إحداثيات الأ جماعة هادو هضرنا عليهم من قبل في الريفيزيون. هنايا إحداثيات النقطة واش عندي؟ الفاصلة أي ناقص 2 على 3 حذاري ناقص 2 على 3. الترتيب يا جماعة يا إما تروح تقول اف ناقص 2 على 3 وتجيك صعيبة بزاف في الحساب تسمى طول فيها، ولا عوض هنا برك عوض هنا. يعني هنا ما تحطليش صفر، الولاد هنا ما فين يحطوا لنا الصورة هي صفر مش هكاك، هذه أي نتيجة الفرق هذه صفر. هنايا احسب لي من أجل إكس يساوي ناقص 2 على 3 روح المستقيم يحسب لك. هنايا المعادلة تاعو واش هي؟ إكغيك يساوي إكس زائد 1. خير على بالنا حنا إكغيك واش يساوي إكس زائد 1 عوض لي هذه هنا هكا ما تغلطش. إذا إكغيك ماذا تساوي؟ تساوي ناقص 2 على 3 زائد 1. واحسبها بالكالكولاتريس ولا واحد المقامات، المهم دبر راسك المهم متغلطيش. ناقص 2 زائد 3 كم؟ 1 على 3. هذه 1 على 3. ها إكس صفر إكغيك صفر. ها إكغيك صفر تاعك. إكغيك صفر تساوي 1 على 3 هي راك تكتبها لي هنا. متحطاش صفر أي مش صفر. هذا المكان هذا هو الوضع النسبي. الحاجة اللي نكون غلطنا فيها هنا جماعة ندير صفر هي النتائج تاع أ بي سي. أني نعت لك طريقة التحقق يا جماعة. أني قلت لكم في سلسلة المراجعة ويلف روح كيتأثر النتيجات في هضرتي. اسكو صحيح ولا غلط؟ هذا الأمر اللي تلقاه خاصك بزاف في لي باك، الخدمة كتعلمها خلال العام. مش راح تبقى بالمستوى هذاك راح توصل لأعلى مستوى. مي لازم تعرف النتائج تاعك صح ولا غلطين باه بالأفكار الذهب وطرق التحقق. ثبتوا المعلومات. نلتقي الحصة القادمة في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله.